السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم بناتي وأخواتي وحبايبي متابعات قناتكم قناة أم مطفولة. حبايب قناة أم مطفولة، مننساش قبل ما نشوف الفيديو ندعم القناة بلايك، واللي مش مشترك في القناة ياريت يشترك ويفعل الجرس عشان توصله كل الفيديوهات الجديدة وعشان توصل الأسئلة والردود على الأسئلة إن شاء الله. النهارده يا حبايبي هنتكلم عن مشكلة بتواجه أغلب الحوامل في فترة حملهم. طبعا المشكلة دي بتعتبرها للأسف أغلب الحوامل مشكلة سهلة وهينة، بالرغم طبعا من خطورتها سواء على صحة الأم الحامل أو على جنينها. مش بس في فترة الحمل بتعتبر المشكلة دي من أهم عوامل الخطر اللي ممكن تسبب مشاكل للأم الحامل أثناء الولادة، وطبعا ما بعد الولادة كمان، وممكن يترتب عليها مشاكل كتيرة جدا لو أهملنا علاجها. منها طبعا قلة وزن الجنين وعدم تمتعه بصحة جيدة. كمان من الخطر اللي ممكن تواجهه الأم الحامل أثناء الولادة غير الأمور الثانوية التانية اللي ممكن تتعرض ليها الأم الحامل، زي عدم قدرتها على ممارسة حياتها الطبيعية وتساقط الشعر وغيره من الامور التانية. والمشاكل اللي هنتكلم عنها حبايبي النهارده هي مشكله فقر الدم او انيميا الحمل، وهنشوف مع بعض ايه هو فقر الدم اثناء الحمل، وكمان هنشوف مع بعض الاعراض اللي هتبين اني بعاني من فقر دم اثناء الحمل من خلال الاعراض اللي هتحسي بيها وهقولك عليها دي. كمان هنشوف مع بعض ايه هي الاسباب فقر الدم وعوامل الخطر اللي ممكن يسببوا فقر الدم للحامل، وهنستعرض مع بعض طرق العلاج لأنيميا الحمل، واخيرا هنشوف مع بعض طرق الوقايه اللي ممكن تحمي نفسك بيها علشان ما يحصلش انك تصابي بمشكله فقر الدم او انيميا الحمل. الانيميا او فقر الدم ده بيعرف طبعا بانه نقص في كميه خلايا الدم الحمراء، قله نسبه الهيموجلوبين اللي بيكون مسؤول طبعا عن حمل الاكسجين من الرئتين لجميع انحاء الجسم للأم الحامل وكمان لجنينها من خلال النشيمة. وكمان بيحصل ان هو بيعيد ثاني اكسيد الكربون مرة تانية للرئة. يعني باختصار بيعتبر هو وسيلة نقل الحياة لكافة أعضاء الجسم، طبعا وسيلة لنقل الحياة لجنينك في فترة الحمل. وبيعتبر انخفاض الهيموجلوبين في الدم عند النساء الغير حوامل عن نسبة 12 مللي جرام دليل على فقر الدم. لكن لو تكون النسب في فترة الحمل أقل ممكن تتراوح ما بين 10 ل 11 مللي جرام، وده بيكون بسبب ليوعة الدم يا بنات في فترة الحمل. نيجي للنقطة اللي بعد كده، هي أعراض فقر الدم أثناء الحمل. طيب أنا لو حامل ومحتاجة أعرف إن الأعراض اللي بعاني منها يا ترى هي أعراض حمل طبيعية ولا أعراض أنيميا حمل، أتأكد إزاي من الأمر ده؟ أعراض الأنيميا حبيبتي ما هياش أعراض ثابتة وبتختلف طبعا من مرأة الأخرى. يعني ممكن بعض الحوامل ما تشعرش بأي أعراض بالرغم من إنها فعلا عندها نقص في الهيموجلوبين ووجود أنيميا حمل عندها، وممكن بعض الحوامل يحسوا بتعب وإرهاق ودوخة وعدم سهولة في التنفس، خصوصا مع بذل أي مجهود حتى لو المجهود ده كان بسيط. ممكن كمان تحسي بضربات قلبك سريعة جدا ووجهك فيه شقوق في الوجه وانت بتعملي مجهود. مش معنى ان الام الحامل مظهرش عليها اي اعراض للانيميا يبقى انها تهمل الامر ده وما تتابعوش وما تعملش تحليل. لا طبعا يا بنات، لازم وضروري لاي ام حامل انها تعمل تحليل دم بشكل روتيني كل شهرين على الاقل في فتره الحمل طبعا، ويفضل في نهايه الحمل نعمل التحليل في بدايه كل شهر. طبعا ده من بدايه الشهر السابع يكون الاهتمام اكتر كمان من تحليل الانيميا عشان نطمن اكتر على صحه وسلامه الام الحامل وعلى الجنين ان شاء الله. نيجي للسؤال اللي بعد كده، ايه هي اسباب وعوامل خطر فقر الدم اثناء الحمل؟ تعتبر يا بنات ميوعة الدم او نقص الحديد ونقص في حمض الفوليك من العوامل اللي ممكن يكون نتيجه سوء التغذيه للام الحامل، او في حاله حصل لا قدر الله نزيف. يعني بيكون السبب واحد من الاثنين، يا اما نقص في انتاج الخلايا الحمراء او نتيجه سوء التغذيه او نتيجه فقدان الدم عن طريق نزيف لا قدر الله. نيجي للنقطه المهمه وهي علاج فقر الدم اثناء الحمل. بيتم تحديد علاج انيميا الحمل بناء على سببها طبعا، اذا كان عدم الاهتمام بالنظام الغذائي او حدوث نزيف مثلا، وكمان بناء على نسبتها خطورتها على الام الحامل. وغالبا في فتره الحمل بتكون الانيميا تكون نتيجه نقص الحديد وتميع الدم، وبالتالي فالعلاج الاولي هيكون طبعا حديد، تاخدي حديد عن طريق نظام غذائي معين، بالاضافه لعلاج الانيميا طبعا اللي بيكون متعرف عليه اللي هو سواء مكملات الحديد اللي بتكون بتبدا من الثلث الثاني من الحمل، يعني من بدايه الشهر الرابع من الحمل. ومفيش داعي طبعا انك تاخدي حديد او حبوب الحديد في الثلث الاول من الحمل، وممكن نكتفي بس الفوليك اسيد مع الاوميجا 3
في اول 3 شهور حمل. وبعد كده نبدا بقى في تناول الحديد من بدايه الشهر الرابع، وممكن تناول المكملات الغذائيه زي الكالسيوم واي مكملات غذائيه تانية. ده طبعا على حسب الامر اللي هيحدده لك طبيب، ومفيش منه اي قلق على الاطلاق. كمان ممكن تحسي ببعض الاثار الجانبيه لمكملات الحديد، زي مثلا في تحسي بامساك، غثيان، او تغير في لون البراز. وكل الامور دي حبيبتي امور طبيعيه وما تستدعيش منك انك تقلقي خالص. وافضل طريقه عشان يتم امتصاص الحديد بشكل ممتاز هو انك تاخدي الحبوب الحديد او الشراب او اي مكمل غذائي قبل وجبه الطعام بنص ساعه على الاقل، ساعه او نص ساعه على الاقل. وممكن كمان انك تاخدي قبل النوم، وده هيقلل الاثار الجانبيه اللي انت بتحسي بيها او اللي بتعاني منها بسبب الحديد. في حاله لو كانت الاثار الجانبيه دي بتتعبك بشكل مستمر، في الحاله دي هتاخدي حبوب الحديد قبل النوم. ولو ما استريحتيش على نوع معين ممكن تطلبي طبعا من طبيبك انك يغيروا لنوع تاني. الامر عادي ومفيش منه اي مشكله على الاطلاق. كمان حبيبتي مهم جدا انك تشربي عصير حمضيات اللي بتحتوي على فيتامين سي زي عصير الليمون وعصير البرتقال، لانه بيكون له دور ممتاز جدا في جوده امتصاص الحديد في المعده والجهاز الهضمي. وحاولي بلاش تاخدي المكملات بعد الاكل او قبل الاكل بفتره قصيره طبعا، لان الامتصاص هيكون مش كويس ومش جيد ومش هتستفيدي بالعلاج بشكل سريع. وده يفسر ان نسبه من الحوامل يا بنات بتلاقيهم بتشتكي ان نسبة الانيميا عندها ما تحسنتش بالرغم من انها منتظمة على العلاج بشكل كويس. ده بسبب انها طبعا ما اهتمتش بالعوامل اللي بتساعد جسمها على انه يمتص اكبر قدر من المكملات. علشان كده حبيبتي يا ريت ناخد المكملات قبل الاكل زي ما قلت بمدة ساعة او نص ساعة على الاقل، وبلاش ناخدها قبل الاكل مباشرة او بعد الاكل مباشرة. ويا ريت زي ما قلت نشرب عصير يكون غني بفيتامين سي مع تناول مكملات. يعني ممكن تعصري نص ليمونة على كوباية مية من غير سكر وتشربي بيها المكمل اللي هتاخديه. ده هيساعد على الامتصاص اكتر والجسم يستفيد منه اكتر ان شاء الله. كمان ما ننساش حبايبي ان الفوليك اسيد بيكون له دور مهم جدا في انه بيعالج مشكله الانيميا، لان بكل بساطه حمض الفوليك هو فيتامين ضروري لعمليه انتاج خلايا الدم الحمراء. والفوليك موجود طبعا في الخضروات والفول السوداني، والجسم بيقوم بتخزينه في الكبد. ممكن المخزون منه يكفي حاجة الجسم له لمدة 6 أسابيع. وعشان كده ودوره المهم مش بس لتكوين الخلايا الحمراء في الدم، له دور كمان مهم عشان يحمي الطفل من حدوث أي تشوهات قدر الله. فمن الأفضل طبعا إضافته أثناء الحمل وإنك تاخديه أثناء الحمل. وعشان كده بنلاقي ان اغلب حبوب الحديد او مكملات الحديد المتوفره في الاسواق بتحتوي على حمض الفوليك. بيكون من الافضل طبعا انك تاخديه قبل حدوث الحمل، وكمان يفضل استعماله في اول 3 شهور من الحمل، لان وجود حمض الفوليك في الدم بنسبه عاليه هيخفف من احتماليه حدوث تشوهات للجنين لا قدر الله، زي مثلا تشوهات في الجهاز العصبي المركزي. زي ما قلنا هنبدا في تناول مكملات الحديد بعد الشهر الثالث من الحمل، وممكن نستمر على الفوليك اسيد كمان، مفيش اي مشكله من الامر ده. نيجي لاهم نقطه في موضوعنا النهارده وهي الوقايه من فقر الدم اثناء الحمل. اهم شيء انك تعتمدي على نظام غذائي يكون طبعا متوازن قبل واثناء فتره الحمل، وخصوصا قبل الحمل، لان ده هيساعدك على انك زي ما بنقول كده تعبي مخزون الحديد في الجسم. ومهم جدا انك تهتمي بان اكلك يكون بيحتوي على الاطعمه طبعا فيها حديد كتير، وزي اللحوم والسمك، خصوصا سمك السردين والسلمون، زي كمان الاكلات المهمه طبعا الملفوف واللفت والبروكلي والبقوليات بجميع انواعها. الملفوف طبعا اللي هو الكرنب والقمح الكامل. وضروري حبيبتي كمان انك تهتمي بتناول مكملات الحديد وحمض الفوليك بحسب توصيات طبعا طبيبك اللي بيتابعك. وبتمنى انك تكوني استفدتي حبيبتي من الموضوع النهارده، وربنا يكمل لكل حامل حملها على الف خير يا رب. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.